السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم يا شباب بالقناة. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير طيبين. طبعا هلا حنجرب لعبة اللي هي ال Hold Fast، في عليها DLC موجود مجانا اللي هو Front Lines. طبعا DLC بيكون مجاني، هي لعبة متوفرة حاليا على Steam، تقدروا تنزلوها من Steam. نحط play ونختار ال server. طبعا اللعبة ما شاء الله فيها سيرفرات وفيها كل شيء، وهلا حتكون تجربتي الأولى لهي اللعبة. هي لعبة بحرب عالمية أولى، مثل ما قلت لكم اسم اللعبة Hold Fast WW1 اللي هي ال World War 1، وهذا اسم ال DLC Front Lines. لا تنسوا تشتركوا بالقناة يا شباب، أهلا وسهلا فيكم. وطبعا ال social media كلها موجودة في ال description، Discord، Twitter، وكل الأماكن التانية اللي موجودة على ال social media. Okay. طبعا هي تجربتي الأولى لل game. ممكن انه ظبط ال sensitivity وظبط كم اعدادات بهي اللعبة. شفت لها، انا شفت ال trailer تبعيتها وشفت gameplay يعني من القدمى. هو ال DLC نزل تقريبا يوم 17 الشهر. نختار الجيش اللي بدنا. طبعا هي مجموعة دول، ما بعرف ليش حاس كتافه هيك بس okay I'm gonna join. Test، الو الو. طبعا فيك تقعد بهال game، شي حلو. شوفوا نحن هلا 53 ضد 54، يعني اعتقد هي اللعبة فيها فوق ال 100 وشوي. ما بعرف انا شو بدي بال ammo. كيف برميهم؟ Okay رميتهم. هي فيها first person، نقدر نغير. Okay هاد بشيل ال إذا بدنا نتكلم باللعبة ما بعرف to switch melee mode، to turn off voice chat. Hello hello hello, can you hear me? Test test. Can you hear me, Colonel? Hello? Hello? Can anyone hear me? نسألهم بالشات كيف ممكن نغير ال first person. Oh nice. كأنه بطيء اللاعب حاسه. اوه لا عادوني من هون. طب ما فيني غير ال squad تبعي. Fall back! The enemy has taken our position! okay اخذوا ال objective. طبعا ال shells اللي كانوا هون بياخذوهم بيحطوهم بالمدفع وعم يضربوا فيه. Let's go kill the British, yeah? Let's go. Yeah, what the fuck does he have a cannon? Bro, where the fuck is the other cannon at? Okay, يسحب هذا كمان. بدي احاول اقرب انا اضرب sniper. ليش هيك؟ I have no fucking clue where they're at. Oh, they charged us. They charged us. Not good, not good. أكيد it's not good، بس أنا بدي ممكن نغير field of view. ده معانا. okay. طبعا هي في كلاسات على ما اعتقد. ندرع مع خاوينا يلي هون. اخذنا العلم. okay nice. كأنه عم يضربوا artillery. We have to fall back now! We are losing ground to the enemy! هذا معنا. نروح ناخذ ال objective F. انا حاسس اللعبة بطيئة شوي. طيب انا حاخذ ال objective مع خوينا. في حدا هون. اوه كبسة زر بس بيني وبينه. ليش عم يرجعوني من هون؟ طبعا ال voice chat مفتوح، انه الكل بيقدر يحكي، تسمع اللاعبين كلها، وفيك انت تسوي له off ال X وال K. ال X اذا بدك تغير ال melee، ال K اذا بدك تطفي الشات ما تسمعه. اوه nice، اول kill. قتلته انا اول. ويلا. okay طب انا بدي اسوي spawn على هذا، ما بدي اسوي spawn برا ورا بالقاعدة. تمام. نجرب ال third person ولا نضل على ال first person؟ خلنا first person. Die Stellung halten! Bereit! Feuer! بده reload، حاطين 0 من 50. السلام عليكم. وعليكم السلام. Attack, attack, attack! And let us get the enemy. اوه ما بعرف بس بقدر غير ال باخذ medic. The Allied powers are victorious. Okay خلصت ال round، نلعب round ثاني سريع. بدي احاول اشوف غير السلاح، يعني شوف شو فينا نغير بال game هاي. مين منكم لعب هاي ال game؟ اكتبوا لي بالتعليقات تحت وشو رايكم فيها. انا يعني هلا عم شوف الحركة كتير بطيئه وال reload كتير بطيء، وما بعرف اذا محصورين باسلحه معينة، يعني العدد محدود كانه من الاسلحة. هذا اللي لاحظته بال game. راح اجرب فوت هون. Select spawn. Okay، rifleman، ال uniform. ما فيني فوت على squad. هون medic، انا ما عم بقدر اخذ medic. هون بقدر باخذ medic. Okay، فتحوا لي شيء تاني كمان. طب okay، حاخذ ال medic. حيكون معه ال Gewehr. Join. Hello, hello my brother. كأنه حركة اللعب كتير بطيئة مثل ما قلت لكم، يعني هيك اللي عم لاحظه. Okay، معنا هذا السلاح، معنا هاي. هذا المنطاد تبعية Battlefield 1. شو جابوا لهون؟ Trenches. كأنه في تعليق باللعبة. هدول خويانا معانا. في tank، بدي اركب ال tank؟ لا ما اعتقد. بس نفس ال tank تبعيت Battlefield 1. Black Base. اللاعب حركته ثقيلة. ما في هي lag ولا شو، ما بعرف، يمكن في lag. وصلنا. لا لا lag lag مش طبيعي، مش طبيعي ال lag. Let's go. Fall back! The enemy has taken our position! حطوني كمان من هون، يعني لازم امشي كل المسافة هاي. يا idiot! okay ورا القائد، let's go. شوف هلا هون انا من دون سلاح وهو مع سلاح، يعني كأنه نفس الشيء، مش فارقة ابدا. حملت سلاح okay ما بتفرق. بس نحن الأربعة، روح نحن نستطيع، نحن نستطيع. إذا بدي غير لون ال aim تبعي لأنه أبيض مع الثلج ما عم يزبط. ما في zoom اكتر من هاد. لا يا خيي لا. رجعوا رجعوني من هون. بس لو فيها زوم ثاني. طيب بس هيك حركة سريعة، نفوت على ال setting، على ال keys، ال left shift P Y. There's a whole lot of booty, there's a whole lot of loot. When I slide up in this guts, it feel like chicken noodle soup, and I ain't fucking one booty. I'ma fuck the butt and group. Fall back! We are losing ground to the enemy! One booty, I'ma fuck the butt in groups. I'ma dump my balls in your butt. I just need to نجرب نسوي ال K. سوينا لهم mute. هذا معانا. Setting. okay. We have to fall back now! We are losing ground to the enemy! انا بدي تبعية ال aim. اللعبة بطيئة كتير، لازم يعدلوا عليها ويخلونا يعني نغير ال aim تبعيتنا، اللون تبعي. هلا ابيض ما مبين فيها شيء. اسمي وين؟ ايوه اضرب. zero kills ولا شو هاي؟ Zero kills، score ي zero وال death 3. يا سلام. معلش يا شباب، اول مرة بنلعب ال game. لا بدي ارجع ال sensitivity. وين كانت؟ مع اني قتلته اول، بس انا المشكلة عندي lag، ال ping تبعي ضارب 184. أوه. المشي مرة تانية. لو بيخلونا ناخذ sniper فيها scope والله بيكون احسن. أنا شايف في عالم معها أسلحة ثانية. ولا هذه ال sniper نفسها. أيوه. عن جد بعيد كتير هاد، كيف بدنا نشوفه؟ كمشونا. راح ارجع اروح على النفق نفسه. بس كيف بدي اقوي ال zoom؟ ما بعرف، ال zoom كتير بعيد. شو عم ياكل بوظة؟ Fall back! We are losing ground to the enemy! لا بس يلا قربوا قربوا، خفت المشي هلا. والله القنبلة اجت وراي بس شفتها جنبي ما وقت نزلت على الارض. كيف؟ في واحد فوق. هذا معنا. ايوه. أنا بجد ما عارف هن كيف شايفين العالم، أنا مش شايف. قتلوه. وراي يا شباب وراي. عن جد انتو شايفين شي يا شباب؟ والله يعني المسافة كتير بعيدة. Fall back! The enemy has taken our position! وينه؟ بدنا نوصل نحن على العلم لقدام شوي. أنا شايف واحد من بعيد، بس بعيد بعيد. هذا واحد كان، ايه كان واحد. راح اقدم شوي. حاول اعمل له flank. الله يستر. Fall back! We are losing ground to the enemy!